السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كنتمنى هاد la vidéo يلقاكم بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير ان شاء الله يا ربي. جبت لكم الجديد كيف ما كتشوفوا، الجديد ديال الجلابه، الجديد ديال الخياطة لسنه 2023، باخر مدارج لسنه 2023، جديد ديال الموديلات ديال الجلابه كيف ما كتشوفوا معايا، موديلات للاستفادة. كاين اللي كيبغي يخيط شي جليبه ولا شي حاجة تيبقى حاير اش من خياطة غيدير ليها، اش من لون غيدخل. درت لكم واحد التشكيلة اللي هي متنوعة اللي تستافدوا منها كاملين باش كنرضي بها جميع الاذواق. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ودرت لكم تشكيله يعني متنوعة، فيها موديلات ديال الخياطة، فيها الرنده، المهم فيها الطرز. درت لكم تشكيله متنوعة باش نرضي بها جميع الاذواق. كنتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم la vidéo ديالي اخوتي ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما تبقاو توصلوا بكل ما هو جديد، وتبارطاجيو هاد la vidéo مع الاصدقاء والاهل والاحباب باش تعم الفائدة ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى هاد الموديلات اللي حطيت لكم اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا، شوفوا هاد اللويه الحميمر كيفاش جا مخيط بالزرق، شي حاجة اللي هي زوينة. شوفوا عاوتاني هاد اللون marron كيفاش طلع مع هاد ال orange، يعني تشكيله اللي هي زوينة. شوفوا هاد الاحمر، انا من عشاق اللون الاحمر. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الجليبه خفيفة بالراندا السومو، شي حاجة اللي هي خفيفة للاستعمال اليومي كيف ما كتشوفوا معنا. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. شوفوا عاوتاني هذا الموف كيفاش طلع يا سلام. هذه جليبه بالقفطان ديالها من التحت كتجي غزاله ورائعة، مخدومة بعين وعقده والترسان. كيف ما كتشوفوا معايا هذا جليبه عاوتاني في اللون الاسود اللي مخيطه بالراندا بالعقيق كيف ما كتشوفوا معايا، شي حاجة اللي خفيفة. المهم كيف ما كتعرفوا مع جليبات راه ولاو خفاف، ما بقاش ديك الجلالب هكا كيجيو ثقالين ولا شي حاجة. شوفوا هذا اللون الاسود في الاسود جا غزال. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الخضر ملكية لاله كيفاش طلع شي حاجة غزاله. شوفوا معايا خياطة خفيفة، خياطة كيف ما كتشوفوا معايا خياطة خفيفة مدخلين فيها اللون الصفيفر. هذه عاوتاني جليبه بالراندا كيف ما كتشوفوا معايا، ديري لها القفطان من تحت، طلعت غزاله غزاله رائعة. نتمنى عندنا الاعجاب ديالكم. شوفوا عاوتاني معايا هاد الجليبه هذه كيفاش طلعت زوينة زوينة بزاف، خفيفة انيقه، جات هماويه في اللبسه. نتوما كيف ما كتشوفوا معايا هذه عاوتاني بالطرز، اللي كيبغي شي حاجة ديال الطرز عاوتاني مدخلين فيها هاد الموف، مدخلين فيها ال rose كيف ما كتشوفوا معايا. هذه لاله جليبه العريسات، الله يسهل على كل وحده اللي باقا بلا زواج الله يسهل عليها. شوفوا هاد اللوين عاوتاني البيض كيفاش طلع زوين، مخيط عاوتاني بالراندا، شي حاجة خفيفة انيقه وهماويه، القفيطن ديالها من التحت شي حاجة زوينة زوينة بزاف. وكيف تشوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين الاحمر اللي طلع غزال، داروا لها القفيطن في التحت بالبيض، راندا خفيفة كيف ما كتشوفوا معايا. شوفوا معايا عاوتاني هادي كيفاش جات غزاله غزاله باللوينات، الراندا ديال اللوينات جات هماويه في اللبسه، القفطان حتى هي. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كنقول لكم اخوتي ما تنساونيش من ال partage مع الاصدقاء والاهل والاحباب باش تعم الفائدة. نخليكم مع البقية ديال الفيديو، يعني كملوا la vidéo من الاول حتى الاخير باش تستافدوا، راه فيها موديلات اللي هما زوينين زوينين بزاف. وكنرحب بالمشتركين القدام والجداد، وبالطبع ما كننساش الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. نقول لكم شرفتوني على القناة، ما تنساوش تشتركوا. كنشكركم بزاف بزاف على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم، ولا يخطيكم عليا خوتي، راه بكم غنزيد القدام ان شاء الله يا ربي، وهاد القناة اللي طلعت غتطلع بكم ان شاء الله يا ربي، ولا يخطيكم عليا. وفرجه ممتعة، وكنتمنى هاد التشكيلات تنال الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.